السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع سوني برافيا 46 بوصة LED بمشكل سأشغله الآن من الريموت. لاحظوا التلفاز لا يقلع، فقط يبقى يومض على هذا الشكل، الخضراء اللمبة الخضراء والبرتقالية على هذا الشكل. هذا مشكل سوفت وير، بدليل عندما أقوم بتشغيله أو بالضغط مجددا على زر التشغيل من الريموت لاحظوا ماذا سيقع. يظهر اللوجو الخاص بسوني. إضاءة الخلفية الآن شغالة ولكن بدون صورة، واللمبة الحمراء والبرتقالية لاحظوا تومض على هذا الشكل. لاحظوا بعد ثواني، مرور ثواني، سوف يتغير الوضع. الآن ظهر اللوجو مجددا وبدأت الخضراء والبرتقالية في الوميض على هذا الشكل. أنا قد عملت عدة محاولات لإصلاح هذا المشكل. أول شيء عملت حاولت أن أعمل أبديت للتلفاز بواسطة USB ولكن لم ينجح الأمر. دخلت إلى الموقع الرسمي الخاص بسوني وحملت آخر تحديث وضعته في USB ولكن لم تنجح العملية. وهذا المشكل من فلاشة MMC علي بشحنها. لم أجد نسخة مطابقة لهذه الفلاشة في الويب. فهذا التلفاز أو تلفزيونات سوني يوجد شح في المعلومة بخصوص هذه التلفزيونات وبخصوص هذا النوع. فأنا لم أجد لا سوفت وير ولا شيمة ولا شيء. حتى الشيمة لكي أحدد مكان أو النقاط مكان تلحيم أسلاك المبرمجة لم أجد شيمة، لا سوفت وير، لا شيء، لا معلومة ولا شيء. أنا أتوفر على ماذر بورد من نفس موديل هذا التلفاز، حتى هي لتلفزيون سوني نفس هذا الموديل. سوف أركبها في هذا التلفاز، ولكن أصدقائي لا تعتقدوا بأن الأمر بالسهل بحيث سوف أركب الأسلاك الباور LVDS وانتهى الموضوع سوف يشتغل التلفاز. لا، الأمر ليس بالسهل، فالأمر معقد نوعا ما، بحيث هذا المذر بورد مركبة في تلفاز من نفس هذا النوع ولكن يوجد اختلاف. هذا الاختلاف سوف تكتشفوه في هذا الفيديو، فتابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. هذه المذر بورد، هذه فلاشة MMC. كما قلت لدي نفس هذا المذر بورد، هذه هي نفس المداخل، نفس كل شيء، حتى نفس الرقم. لاحظوا هذا هو رقم البوردة. ومع ذلك عندما أركبها لن تشتغل. سأركبها الآن أمامكم لكي تستوعبوا هذه المسائل. سأوصل على الكهرباء الآن. لاحظوا اللمبة الخضراء والبرتقالية صامد، نفس المشكل. وأنا متأكد بأن هذا المذر بورد فهي شغالة. أنا رأيت الاختلاف الموجود هو أن هذا المذر بورد مركبة في تلفاز له شاشة مختلفة عن الشاشة المركبة حاليا في هذا التلفاز، بحيث هذا هو التيكون المركب مع هذا المذر بورد، وهذا المذر بورد الأصلية للتلفاز هذا هو التيكون الخاص بالشاشة، فهما مختلفان. رأيتم؟ ولهذا السبب هذا المذر بورد لم تشتغل في هذا التلفاز، بحيث لاحظوا التلفاز لا يقلع. مهم لاحظوا عندما أركب هذا التيكون مع هذا المذر بورد ماذا سيحدث. نزيل هذا الكابل، هذا الكابل أيضا، وهذا الكابل أيضا. أشتغل بيد واحدة تقريبا. سوف أضع هذا
يكون عازل للكهرباء. أعتذر أصدقائي فأنا أصور في المنزل كما تعلمون. الآن سأوصل الكهرباء. بسم الله. إذن ها هي اللمبة. سنضغط على الريموت يعني تشغيل. الآن التلفاز أقلع. هي الآن لمبة خضراء. إضاءة الخلفية هي شغالة. رأيتم؟ لأن هذا التيكون فهو متوافق مع هذا المذربورد، لأنهم كانوا شغالين يعني في نفس الموديل من التلفاز، التلفاز سوني. أتمنى أن تستوعبوا هذه النقطة أصدقائي. لاحظوا عندما أرجع يعني سأطفئ الكهرباء، أطفئ التلفاز. عندما أرجع التيكون نركب هذا كابل LVDS. نركب هذا الكابل. إذا سنشغل التلفاز الآن. نوصل الكهرباء. هذه الآن شعالة خضراء، ولكن تحولت مباشرة إلى برتقالية وخضراء في نفس الوقت. إذا أصدقائي هذا مشكل برمجة، وسوف أريكم كيف نحل هذا المشكل، فتابعوا. الآن سأشرح لكم لما هذا المذربورد تشتغل مع هذا التيكون ولا تشتغل مع هذا التيكون. عليكم أن تعلموا شيء، بأن التيكون لديه حتى هو ID أو هوية، يعني رقم الID له، وهذا الID مسجل في إبروم ذاكرة خاصة بهذا التيكون مسجل فيها هذا الID، وهذا الID أيضا مخزن في نظام التلفزيون. يوجد بداخل هذا الاي سي إبروم مخزن فيه يعني المعلومات عن هذا الاي دي، ولهذا يشتغل هذا التيكون مع هذا التيكون. اذا لتشغيل هذا التيكون هذا مع هذا المذربورد علينا بتغيير هوية هذا التيكون او الاي دي، رقم الاي دي لهذا التيكون علينا ان نغيره لكي يتماشى مع هذا المذربورد. فهذا ما سوف نقوم به. فهذا الاي دي لهذا التيكون مسجل او مخزن في هذا الإبروم. هذا سوف نقوم بإزالة هذا الإبروم من هذا التيكون، وسوف نركبه بدل هذا الإبروم وسوف يشتغل. فهذا الحل فهو حصري من قناتكم، من قناتنا المتواضعة وقناتكم أيضا. لن تجدوه لا في فيديو ولا في منتديات ولا في أي شيء. فهذا من اجتهاداتي البارحة، أقسم لكم يعني سهرت حتى وقت متأخر من الليل وأنا أبحث عن حل هذا المشكل، فالحمد لله توصلت إليه، وأنا الآن سأشاركه معكم حصريا، فتابعوا. جيد. الآن سأقوم بالتجريب. سأوصل الآن الكهرباء. إذن هي اللمبة الآن. نضغط على زر التشغيل من الريموت. كما تلاحظون الآن هي خضراء. إذن التلفاز أقلع. إضاءة الخلفية الآن حتى هي شغالة. سأوصل مع ريسيفر ونرى الصورة. أولا سأرجع هذه في مكانها، أطفئ التلفاز.
نشغل التلفاز مجددا. هذا التلفاز الآن أقلع. جيد. إذا أصدقائي نسير لهذا الفيديو، أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.